انا شفت المقابلة 90 دقيقة ضد الفريق النيجيري، ولا الفريق المغربي تبان لي هو اضعف فريق في الدوره، ولا قاموا بلقطه. حتى الهدف اللي سجلوه c'est un but contre son camp. المدافع كان جاي عند الحارس مرمى، المدافع ضربها براسه دخلت. c'était le seul unique but تاع المروك contre نيجيريا. المغربي لم يظهر الشيء الكثير لحد الان. يعني انا فرحت كي طحنا مع المغرب احسن من نيجيريا. انا ظهروا لي نيجيريا اقوى بكثير من المغرب. لكن والمغرب راح تكون في هذاك الديربي مغاربي، الجمهور راح يكون غفير، مش يكون الجمهور قليل كما في نيلسون مونديلا. راح تكون هذيك la grinta، والجمهور ربما هو اللي راح كما صارت في كاس العرب. اعتقد بانه كي طحنا مع المغرب احسن حتى من ناحية المستوى. نيجيريا. قلت لك نفس. هذا المنتخب الوطني تاعك كيف؟ شنو منتخب وطني؟ الجزائري. لا، ما نعطيش رايي أنا. احتراما للزميل ديالي، التقييم هذا ديال الفريق ديالي يعني في المباراة. شنو قلت لي؟ ان شاء الله الجزائر تربح المغرب خوي. علاش حبيت الجزائر تربح المغرب؟ ريت المغرب يكرهونا في الدم نحن التوانس. شكون هذا قال لك هذا؟ يدي امي قالتها لي يدي، والله امي جزيريه تقول لي راهم رد بالك منهم المغاربه. امك جزائرية تقول لك رد بالك من المغاربة؟ اي. منين من الجزائر امك؟ من قسنطينه. تقولوا لي الملك تاعهم ما ينساش، ملك حنين ما شاء الله عليه، الله يعمرها دار، الله يعمرها دار. ما فيهمش الحقد، ما فيهمش الحسد، ما فيهمش البغض، ما فيهمش السم. قلب مخوين ضميرهم، منطفينهم، ما فيهمش باش تديروا هذاك التعليق. مش ربي ما يهديكمش، ما بغاش يهديكم ربي، ما بغاش يهديكم ربي، ما بغاش يهديكم. est-ce que حنا كي كاش جزائري مشى للماروك وطردوه؟ فهموني، قولوا لي، ردوني، ردوا عليا، وجبوني. كاش جزائري دخل للمغرب وطردوه وما كبروش بيه؟ فهموني. ديروا لك هاك. انا بعدا داروا لي هاك هاد الخطرة في مراكش.